أكتر من 20 سنة في كيو ام بي لتأمينات الحياة، شفنا فيهم كتير. شفنا اللي وراه بيت خايف عليه وبيحميه، واللي البيت هو اللي وراه علشان يوصل، اللي شايل هم ولاده، واللي شايل نفسه بنفسه. في كيو ام بي لتأمينات الحياة شفنا اللي بيفكر في بكرة، واللي بكرة مخبيله الخير كله، واللي عايز يتعلم ويعلم. في كيو ام بي لتأمينات الحياة شفنا ناس كتير حكاياتهم وراهم شايلين مسؤوليتها وبيحصدوا نتيجتها. كيو ام بي لتأمينات الحياة، خطط للغد من اليوم.